Oh my God. اختاري ضفدع او سمكة او سلحفات. اختار سمكة. طيب شوف ركزي. Oh my God، شلون هاي؟ شلون؟ تعال قرب. عزب عينك. ليش هيجي؟ لانه بحمرة على لون اللي انا احبه. سمكه. الحركات والخدع اللي دائما اللي اسويها اكو شخص ثاني مخفي يساعدني، يعني مو واحدة اسويها. يعني كاسبر. شنو كاسبر؟ يعني مخفي. اي يعني magic ساحر. إيه. طيب حتى راح اثبت لك هو موجود ويانا بهاي المره، اعطيني النظارات تبعك. Okay. Okay. تفضل. طيب. راح اخليه هو موجود، ركز اريدك تركزين. Okay. شوف. عز هاي شلون؟ اقول لك اخاف النظارات بعدين تمشي. لا ما تمشي. المقطع هذا برعاية SB ريش، مشروب غازي، انصحكم بتجربته، متوفر بالاسواق العراقية حاليا.